يا صباح الخيرات. الحلقة دي بسجلها من مطار الملكة علياء بالأردن في طريقي إلى بيروت. لقيت معايا شوية وقت فقلت بالمرة كده نخطف فيديو هاي. بعض الشباب بيسألوني عن الكورس اللي كنت عامله في الأردن. الكورس اسمه شفرة الكون. يمكن شفرة الكون له قصة معايا اللي خلتني أبدأ أكتشف بعض المعلومات اللي فيه. كنت بتساءل دايما، معقولة شركة زي مايكروسوفت مثلا، مجموعة من العلماء اجتهدوا عرفوا بعض المعلومات الكونية زي الديجيتال مثلا، الزيرو والون، وقدروا يعملوا برنامج يبقى فيه حاجة اسمها اندو، يعني تراجع. يعني لو انا عملت غلطة ولا عملت حاجة غلط ممكن اتراجع وكأني ما عملتهاش خالص واكمل الشغل بتاعي على نظافة. وفي حاجة تانية اسمها ريستارت، لما الجهاز بيكون تقيل والويندوز بقاله شغال بقاله فترة طويلة بعمل له ريستارت علشان يرجع فريش تاني، او افرمت واعمل انستول تاني علشان كل حاجة ترجع سوية او ترجع قوية. معقولة بشر عرفوا يعملوا كده؟ والكون اللي اله الكون خلقه مفيش فيه كده؟ فسألت نفسي سؤال، هل ممكن تكون دي معلومة مغلوطة؟ ممكن يكون في اندو في الكون، ممكن يكون في ريستارت، ممكن يكون في حاجات كتير. فبدأت اكتشف قوانين وشفرات كتير للكون، بحث ودراسة وتجارب، ومجرب مع حتى الجلسات اللي بقابلها في العالم. الحمد لله اكتشفت حاجات كتير جدا. فالكورس ده بتكلم فيه عن شفرات كتير قوي. خليني بقى اعمل تسريبة زي ما تعودنا للحبايب. التسريبة دي اسمها العقل الجمعي. يعني ايه العقل الجمعي؟ العقل الجمعي هو السوفت وير او مجموعة الافكار اللي بيتبناها اكتر من شخص. يعني لو في 10 اشخاص مثلا كلهم بيتبنوا فكرة معينة او حاجة معينة داخلين تحت اسم معين، بيكونوا كلهم بيتأثروا بالعقل الجمعي ده. اي فكرة موجودة في العقل الجمعي ده بتؤثر فيهم جميعا لا اراديا وهم مش حاسين. خلينا ندي مثال، ودي من اخطر الامثلة في الحياة، وارجو الاطباء ينتبهوا ليها كويس قوي. ولو تعرف طبيب بالله عليك اديله الفايل ده، خليه يسمعه وقول له يقرأ عن العقل الجمعي ويحاول يقرأ عن الطاقة. لان صدقوني الطفرة اللي جاية في العالم الفترة الجاية هي الانرجي او البايو ريزونانس. حاولوا تتقنوها يا اطباء ويا صيادلة، صدقوني باذن الرحمن فيها فوائد كتير جدا. ولو انت بدأت تركز في رسائلك في الماجستير والدكتوراه في الطاقة هتبقى من اوائل الناس في دولتك اللي بدأت تكتشف هذه الفوائد الرهيبة. لو قلنا مثال مثلا، مش بعض الناس بتلاقيه عنده اعراض معينة وحياته ماشية كويس، بس في عنده اعراض بيعاني منها، فيقوم رايح لطبيب يشخصه. يقوم الطبيب قايل له انا اسف انت عندك كانسر. يقوم الشخص قايل له ايه كانسر؟ فجأة بتبدأ تتدهور حالته وتتلخبط حالته والدنيا بتبوظ. علميا ده معناه ايه؟ طبعا في تفسيرات كتير، انا هنا بتكلم التفسير من وجهة نظر العقل الجمعي والطاقة. علميا في عقل جمعي اسمه كانسر اصطلح عليه ما بين الاطباء، بقاله سنين بيتم وضع داتا فيه، مفيش علاج، الجسم بيتدهور، بياخد كيماوي، الاعراض بتحصل، كل اللخبطه اللي بتحصل دي، واهمها مفيش علاج او ميؤوس منه، الكلمه الغريبه اللي بسمعها دايما. فبيتسجل هذا الوعي من اكتر من آلاف الأشخاص في العالم. كل ما عدد الناس كتروا في العقل الجمعي ده، كل ما تأثيره بقى قوي جدا على أي حد يدخله في أي لحظة. فاللي بيحصل أول ما الشخص يفهم أو يسمع أن عنده كانسر، لا إراديا بيدخل في الوعي ده، يوم يبدأ كل البرامج اللي مسجلة في هذا الوعي تنطبق عليه وتبدأ تتدهور حالته. فدي حتة مهمة وخطيرة. ولو لاحظنا على النقيض، بعض الناس لما الدكتور يقول له انت مفيش منك امل، انا اسف صدقني، يعني احنا بنحاول نعمل اللي علينا ولكن الموضوع وصل لمرحلة خطيرة وانت امامك ايام معدودة وهتموت. الشخص اللي بيرفض الداتا دي او بيرفض الكلمة دي وبيقول له مثلا ليه يعني هو انت الاله؟ انا عندي رب بيحميني، ورب هو اللي بيحييني، وهو الحافظ وهو الشافي وهو البارئ. هو كده من غير ما ياخد باله خرج بره نطاق العقل الجمعي بتاع مرض الكانسر. ولو تتبعنا الحالات اللي عملت كده، في الغالب لما يكون عمل بعض القوانين المهمة بيخرج بره تأثير الوعي، وبالتالي بيؤدي إلى
احتمالية تشافي كبيرة جدا، وفي منهم عاملين كتب وعاملين قصص ملهمة جدا في العالم. فبالله عليك انتبه للعقل الجمعي، لا تسمي المرض ولكن سمي الشفاء. ركز على العافية، ركز على الصحة، على القوة، على النشاط، على الحيوية. كلما ركزت على الهدف ده وبقيت واعي ليه، كل ما اكتسبت منه وعي وداتا ومعلومات وطاقة، وكل ما حققته أسهل بكتير. عشان كده برضو لو تعرف دكتور، ودي حتة خطر قوي، فاتح أو مسمي العيادة بتاعته الدكتور فلان لأمراض القلب مثلا، لأمراض القلب، أو مستشفى فلان لأمراض الركبة أو لأمراض الكبد أو لأمراض، للدرجات دي مش منتبهين ان الكلمة دي كلمة ليها طاقة. فحتى ان لم يكن بعض الاطباء ما وصل لهمش المعلومات الحديثة عن الوعي وعن الطاقة، اجتهد لنشر هذا الفايل بينهم، لان المسمى ده نفسه للأسف ممكن يخلي معظم اللي بيرتادوا هذه العيادة او هذا الدكتور يزداد المرض عندهم وهم مش واخدين بالهم. ركز على التشافي، ركز على الكلمة الإيجابية، ادخل في الوعي الإيجابي بدل ما تدخل في الوعي السلبي. هدي مثال تاني مجتمعي وأرجو الانتباه ليه كويس قوي. برضو اللي بيسموا نفسهم برج كذا وبرج كذا بيدخلوا لا إراديا تحت المسمى والبرامج اللي متسجلة في البرج ده. طبعا آلاف الناس بل ملايين الناس في العالم بيقروا للسورس اللي بيتكلم عن الأبراج، فكلهم بيسجلوا الداتا دي. يقوم يبدأ الوعي الجمعي بتاع البرج ده يؤثر عليهم، يقوم مفكر ان البرج كلامه صح، ولكن انت بقيت تحت تأثير هذا الوعي. وللأسف بيكونوا أسرى. حتى بتلاقي مكتوب بقى انت عايز تتجوز فلان، لازم تشوف مين المناسب لبرجك، واصلا لو اتجوزت دي هتكون مش مناسبة لبرجك، وانت البرج ده عصبي والبرج ده معرفش مين. وبالتالي بيكونوا أسرى برامج محطوطة بقالها فترة طويلة متسجلة في وعي غير مرئي يؤثر عليهم. عشان كده انت انسان متصل بالخالق، منك للخالق، ملكش دعوة بأي مسمى. لا تدخل تحت أي مسمى جمعي، وإلا ستؤثر عليك المعلومات اللي فيه بلا وعي وانت مش واخد بالك. مثال ثالث وده مهم جدا جدا بيحصل في المجتمع لو خدناه من ناحية دينية، الجماعات اللي بيسموا نفسهم جماعة كذا أو جماعة كذا أو أيا كان بقى الحزب أو المسمى الديني، كل جماعة بتلاقيها دخلت تحت نطاق وعي معين. عشان كده بتلاقي بعد فترة لما تمشي لما تتعامل معاهم تلاقيهم كلهم ليهم سمت واحد كده، ليهم سيستم واحد، ليهم برنامج وعي واحد بيؤثر فيهم وهم مش واخدين بالهم. الخطورة ان لو تعرضت هذه الجماعة لسلبيات او لمشاكل او لمصايب في الحياة، كل من ينتمي لهذه الجماعة ايا كان في العالم بيؤثر عليه هذا الوعي الجمعي، وبتلاقيه ما مطارد او فلوسه بتتاخد، بتتصادر مثلا، او بيتسجن او بيتقتل او الى اخره. تأملوا في العالم وشوفوا وتعلموا. عشان كده انت المفروض ما تكونش منتمي لاي شيء، منك للاله مباشرة، وهي دي الفطرة التي فطر الله الناس عليها من غير مسميات كتير، من غير وعي جمعي كتير، لان ده بيؤثر بصورة قوية في العالم ومحدش منتبه. مثال رابع كمان عشان الصورة تكون واضحة، مش ساعات بتلاقي لو وعي جمعي بقى بلد معينة بتلاقيهم مثلا منتشر فيهم صفة الكرم، او بلد معينة منتشر فيهم صفة البخل، تلاقي كل من ينتمي لهذا البلد غصب عنه بيحس الحالة دي او بيتعامل بالبخل ده وهو مش منتبه، لانه بس منتمي لهذه البلد. حتى بعض الدول العربية اصبح الوعي الجمعي بتاعها وعي كسل، وعي سهر، نوم متأخر. جرب لو انت سافرت دولة تانية الوعي الجمعي بتاعها استيقاظ مبكر، نشاط وحيوية، هتلاقي نفسك فجأة بتصحى لوحدك بدري، صاحي نشيط، بتاخد هوا وانت منتعش، مش بالكسل بتاع الوعي الجمعي بتاع بلدك. عشان كده مهم جدا انتبه من الوعي الجمعي، لا تصنف نفسك تحت اي وعي جمعي، لان هذا التصنيف سيجعلك تتأثر وانت مش واخد بالك. ايه رأيك في الختام لو قلت لك ان الوعي الجمعي اللفظ القرآني بتاعه كلمة غريبة شوية، ناس فاكرينها معنى وهي معنى ثاني خالص من وجهة نظري طبعا. كلمة قرية في القرآن تعني الوعي الجمعي، انسى اللغة العربية. يمكن عملت قبل كده سلسلة حلقات او سلسلة مقالات اسمها هل نزل القرآن باللغة العربية حقا؟ هو انت لما تقول القرآن باللغة العربية انت كده بتقلل من شأنه ولا بترفع شأنه؟ القرآن
يعني الله سبحانه وتعالى بيقول الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. القرآن موجود قبل خلق الإنسان. من العيب انك تنجرف وراء هذه المقولة الموروثة بأن القرآن باللغة العربية، وبالتالي هتلاقيك للأسف بتاخد الكلام اللي قاله الإله وتروح ترجع للمعاجم اللي ألفها البشر من آلاف السنين، تسألهم يا بشر ماذا يقصد الإله، فتاخد المعنى في المعجم قال ايه هو ده اللي ربنا يقصده، فضل الناس. وده تحقيقا للآية الكريمة وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. القرآن له سيستم خاص، له لسان خاص بيه. اللسان ده اسمه عربي. عربي يعني واضح جلي ظاهر باين، مش معناها لغة عربية خالص. يمكن اشرحها بعدين بالتفصيل. النقطة المهمة بقى كلمة قرية، تتبع بعض الآيات كده هتلاقيها بالتفسير القديم ما كانتش منطقية. يقول لك مثلا في آية في القرآن وإن من قرية إلا نحن مهلكوها أو معذبوها إلى قبل يوم القيامة كان ذلك في الكتاب مستورا. معقولة؟ هل لا ناخدها بمعنى قرية في اللغة العربية؟ كل القرى في العالم مفيش قرية في الدنيا بالمعنى اللغوي العربي إلا ربنا هيهلكها وهيعذبها قبل يوم القيامة. هل ده منطقي؟ تتبع بقى آيات كتير عن القرى. في آية مثلا بتقول لما ربنا يريد أن يهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. هل بالمنطق يا بني آدم يا اللي بتعبد الله العدل اللي قال لنا وألا تزر وازرة وزر أخرى إن كلمة قرية يكون معناها القرية اللي هو اللي احنا فاهمينه في العربي، ربنا يريد يدمر قرية باللي فيها بقى صالحين وستات ورجال وأطفال، يأمر مجرميها اللي هم المجرمين فيفسقوا فيها فيدك القرية باللي فيها؟ طب والمساكين أخبارهم إيه؟ والناس الصالحين أخبارهم إيه اللي في القرية؟ هل ده منطق؟ فبالله عليكم احذروا من الموروث. عشان كده انتبه، وبحذر دايما منه ان هو ملخبط ناس كتير جدا ومضيع حياة ناس كتير. زي ما قلت وجهة نظري لكلمة قرية هي عقل جمعي. عشان كده كلمة عقل جمعي يعني مجموعة من الناس مشتركة في فكرة معينة، الفكرة دي في الغالب خارج الإطار الصحيح أو الفطرة السوية اللي ربنا خلقها. فاللي بيحصل بقى لما أنا أكون مندمج أو داخل في الفطرة دي أو في الوعي ده، الوعي ده لما يكون سلبي يبقى اسمه قرية مخالف، مش لازم يكون سلبي، مخالف عن الفطرة اللي ربنا حاططها. فكل اللي في القرية دي اللي هم كل الأشخاص أيا كان مكانهم في العالم منتهجين هذا الفكر، وبالتالي الفكر ده سلبي. لما ربنا خلاص هم عملوا اللي عليهم وبدأت الدنيا تلخبط بينهم وأذوا في العالم وطلع منهم سلبيات كتير، يقوم المجرمين بتوعهم يفسقوا أكتر فكلهم ينساق وراهم وتدك القرية باللي فيها. الملحدين قرية، السلفيين قرية، الإخوان قرية، البروتستانت قرية، الكاثوليك قرية، الهندوس قرية. كل المسميات اللي اتعملت ما أنزل الله بها من سلطان اسمها قرى. بص بقى القرية اللي انت منتمي إليها وشوف بقى لها كام سنة بيحصل فيها مشاكل ومصايب، وهتلاقي نفسك انت بتتضر بتتأثر بيحصل لك زي ما بيحصل لهم لأنك منتمي لهذه القرية. كن حر بالله، احذر القرى، احذر هذه المعلومات الخطيرة اللي ممكن تؤدي إلى مشاكل في الحياة وانت مش منتبه. وساعات ناس تسأل أنا عملت إيه اللي حصل لي؟ كن حر بالله. أشوفك على خير إن شاء الله في الحلقة الجاية. أحمد عمر.